رب الكعبة لاعت كبدي. ثلاثة رايحين الصالحيه. السلام عليكم. لا لا، no no no، مالك. شو المسخره؟ تعال، طالع الكاميرا بعد. شو اسمك انت؟ محمد. اهلك مخلينك طالع من البيت هالحزه؟ ايه. زين، تحب امك ولا ابوك اكثر؟ ابوي. امك ولا ابوك؟ ابوي. الرسول وصى على الام ثلاث مرات والابو مره، امك ولا ابوك؟ امي استشهدت في الحرب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا جماعة كلكم ادعوا حق امه بالرحمه، اسال الله يرحمها. تحبني ولا ما تحبني؟ احبك. مرة ثانية؟ احبك. مرة ثانية؟ احبك. مرة ثانية؟ يا جماعة هذا ريحته زق، بجرب شوية شاي. السلام عليكم. يعطيكم العافية. يا البرتقاله. تعال تعال تعال. طيب يعطيك العافية. السلام عليكم. شلونك عمي؟ برتقالة. شو اخبارك؟ برتقالة شنو؟ برتقالة منو؟ تنادي منو؟ لا اسف. زين عمي، انا عندي عطر جديد. عطر؟ ابيك تشمه. ينفع؟ زين يعني حلو. حلو عمي. شمه تكفى. عطر انفاسك. لو بس بس يا لا لا شكل. ايش فيك؟ استح على وجهك. والله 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 حلو. ريحة طقاع يا اخي، بس يا الخايس، بس يا المعفن. إيه طايح الحظ. تعال شو مسوي؟ شو مسوي؟ شوف شوف، بلف لف، امشي يلا امشي. مقلب مقلب مقلب. مقلب شنو؟ مقلب مقلب شنو المقلب؟ انت ايش تبي بعد؟ انت ايش تبي؟ يعطيك العافية. الله يعافيك. كيف الحال؟ عزيز. طيب ان شاء الله، مرتاحين؟ شو الاهل؟ عزيز. الغالي، احنا ك group لمتة مقدمين لكم عصير كرز جديد من نوعه بطعم ألذ، فحابين ان انت تذوقه وتعطينا رايك. في خدمتك. يسلم عمرك. حبيبي. نقول بسم الله. بسم الله. بطل عود. قلبك قوي؟ حيل. تقدر عليه؟ مو رهيف. اصيل اصيل. يلا قول بسم الله. بسم الله الرحمن. طيب يا ايش فيك انت مسودن؟ زين ليش زعلت؟ بشرفك ايش كبر عقلك؟ زين ليش قصيتي؟ معاكم راشد الشريم، وياي يتحدى ابو رجب. عطني كلمتك الشهيرة. قلبي. ليش تمسخر نفسك؟ شلون ما مسخر نفسي؟ ليش تمسخر نفسك؟ ما مسخر نفسي الشيخ ابو رجب. الشنب للريايل. ما ريال انا، شو تشوفني انت؟ وانت مو ريال. لا والله ريال. والله ريال؟ اي والله اني ريال. راشد الشريم سامحني، بس والله كأنك كتكوت جنس. يعطيك العافية اختي. شلونك؟ اهلا. شو اخبارك؟ تمام. ما شاء الله تبارك الرحمن، كأنك حصان بحر. كر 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 كر، دمك خفيف. زين انت شاريه ورد حق الانعار رفيجك؟ شاريه ورد حق، لا تمدين الورد على المايك. لا. شاريه الورد حق الانعار رفيجك؟ لا. زين ودي اشوفك بدون مكياج. كروكس؟ ايه. كروكس؟ ايه. زين خليني اشوفك بدون مكياج. وانت منو تشوفني من غير مكياج؟ ماي هذا حقك؟ ايه تفضل اشرب. عندك من هذا ابيض؟ ايه في منه. يا خرا، شنو هذا؟ شنو هذا التشكيك يا اخي؟ شنو المسخره؟ شكرا ماركة كروكس طلعوا لنا هالشكل. زين نبيع ولا ما نبيع؟ صدق والله نبيع ولا ما نبيع؟ بيع. شكرا شكرا.